سؤال يقول: ماذا سيحدث لو اختفى الملح؟ يصير الاكل فاهي. هنا سؤال الزربة. سؤال يقول: السمك هم يعطش جو المي؟ ها، انت شو تقول؟ يعني يعطش لو لا؟ هو عايش بالمي، يعطش؟ شوف، السمك ما يعطش بس يشرب مي. ليش ما يعطش؟ لان هو داير مدايره اكو مي، والسمك ما يشرب المي من حلقه. اكثر الاسماك تشرب المي من جلودها، تمتصه. واكو نوع من انواع السمك يشرب عن طريق الخياشيم. الزعاطيط الحلوين اللي ما يعرفون شنو يعني خياشيم، هاي الخياشيم بابا، هاي شوف، هاي من هناك هيك فتحتين يشرط منها المي السمك. فاكثريه الاسماك ما تشرب المي من حلقها، والسمك يشرب مي بس ما يعطش. سؤال يقول: ليش ماكو ضوء لونه اسود؟ Damn، شنو السؤال هذا؟ صحيح، ليش ماكو ضوء لونه اسود؟ Damn، اكو اخضر، اكو اصفر، اكو ازرق، بس اسود ماكو. علاوي، سؤال: وين يروح مي المجاري؟ Wow، شوف، بالدول المتقدمة المي مال المجاري يفوت بأنابيب، يطلع من كل بيت يفوت بأنبوب ويتجمع كله بمكان واحد. من يتجمع بهذا المكان يعالجوه ويرجعون يستخدموه، يعني يرجعون المي نظيف ويضيفوا له مواد ويصفوه ويكون صالح للاستخدام. اما احنا عندنا بالعراق المي مال المجاري مالتنا يفيض ويطلع على الشوارع، ومن المجاري تطق بالشوارع خلف الله على الشمس تبخر لنا هاي المجاري ويرجع الشارع ناشف وينزل على شكل مطر. Nice. سؤال يقول: عندي سؤال، سرقة الحسابات نفس سرقة شي لو لا؟ شنو هو هالسؤال؟ ما مفهوم. اعتقد قصدك سرقة الحسابات اللي على مواقع التواصل الاجتماعي حلال لو حرام، او حالها حال سرقة باقي الاشياء لو لا. اكيد حالها حال اي سرقة وحرام. اي شيء مهما كان تافه وتاخذه بدون اذن صاحبه يعتبر حرام وسرقه، والله يحاسبك عليها بيوم القيامه. يعني اكو ناس تعبانه على حساباتها، انت تجي تاخذها، والله على شنو وعلى اي اساس؟ والله شنو، ما مذكور الانستغرام بالقران لو ما مذكور الفيسبوك بحديث الرسول؟ هو الرسول لو عايش لحد هذا وقتنا كان صار عنده فيسبوك وينشر بيه الدعوه الاسلاميه. تشبيك اذا تحس غير الدنيا قاعد تتطور. انا هم اقول لك قبل كانت ماكو فلوس، هسه صارت الفلوس اقدر ابوقهن. الحرام هو يبقى حرام مهما تغيرت الشغله. قبل كان الحصان حرام تبوقه، هسه صارت السياره حالها حال الحصان، حرام تبوقها. سؤال يقول: اقول لك يا معود، ليش ماكو ملائكه بنات؟ ليش، منو قال لك الملائكة ولد؟ أو منو قال لك الملائكة ذكور؟ الملائكة مو مثلنا، الملائكة إلها صفات خاصة، لا بيهم ذكور ولا بيهم إناث، لأن الملائكة الله خالقهم من نور، ما خالقهم مثلنا. بالإضافة إلى أنه الملائكة ما يعصون رب العالمين وما يسوون ذنوب، فما بيهم لا الذكر ولا الأنثى. سؤال: ليش الناس تهتم للعيب أكثر من الحرام؟ لأن زبايل.